ايه خو. الو الو، سرور معايا؟ اي سرور معاك، ça va روحي؟ ça va الحمد لله عايشك، وانت ça va يا غزالة؟ ما قلت لك ما عادش عيط لي غزالة، عيط لي حمامة. مش مشكلة، المهم حيوان. شنو ترى عاود قلت، عاود ترى. لا ما قلت شيء يا حمامة. اسمع اسمع، اغزرلي اغزرلي، لازم نلقاو حل راهو، خاطر ما نجمش نخلط انا هكا. علاش؟ اش فما يا روحي؟ ما تقوليش بتزيد توخر فيه العرس المرة هذه؟ دي هذاك علاش طالبك انا، خاطر بصراحة لازم برشا فلوس وانت ياسر تتشرط راك يا سرور. انا نتشرط؟ شريت انت شريت، ما تصور كان جيت باش تاخو منه ma cousine، يزي يزي، قالوا نتشرط يزي. انا منه نتاعك؟ قالوا منه، بالحق بالحق ما نجمش راهو يا بنتي. اسمعني، يا نوخروا العرس وانا نقص من الشروط نتاعك. انيهم الشروط؟ على خاتم يسوى 5 ملايين؟ اي بالحق، شنو فيهم 5 ملايين؟ في نهار ندخلهم انا 5 ملايين يا سرور. ليش ب5 ملايين تحبوا الخاتم؟ ما هو فما جارتنا تكري خواتم. لطف عليا، نكري خاتم؟ انا نكري خاتم؟ وكان يسمعوا ال famille؟ يا بنتي ومنين باش يسمعوا؟ كان انت ما تحكي لهمش ما يسمعوش يا اخي. يوم باش يجيو كل يوم يتفقدوا لنا الخاتم، مثلا النهار جاو لقاوك مش لابسته الخاتم، قل ما زيتوا للساغن باش يوسع لي فيه. ياك هو عاد هذاك اللي مازال؟ لا لا، مازال مازال، والصالة زادة برشا راهو السوم هذاك، مالا كريه ب3 ملايين، اش فما يا اخي؟ صالة كيما هذيك ب3 ملايين؟ تي بلاش فلوس تتسمى. والله حلوة هذيا كريه ب3 ملايين، معناتها بعد ما يوفى العرس نطالبهم بال fonds de commerce، واحنا لازم علينا نكريو صالة على البحر، شبيني بحار انا؟ عندك الحق عندك الحق، ما ريتش كيفاش تعدى فيها عرس مريومة عمناول؟ حاجة تهبل. لا لا، ما نحبش نهبل، en plus امي ما تحملش البحر، في امي كي تشوف البحر تلعب عليها دوخ. اسمع، تو نعملوا كتبان الزاغ في البلدية وتوفى غادي، وزيد اقل مصروف راهو يا سرور. انا نعرس في بلدية؟ باش يقولوا علينا العباد؟ ما يقولوا شيء ما يقولوا شيء، حتى كان قالوا رامي يفدلكوا، انا هاني قلت لك وانت دليلك ملكرة. خنفوسي خنفوسي، تنلقاو حل، ما دام انت عندك كان مشكلة الصالة والخاتم نلقاو حل راه. ايه، مازال عندي مشاكل، اما توا الكارتة وفات. تسمع، تو نصب ونرجع نقول لك شنو اخر زايد في العرس المحنون. ايه خو.